مرحبا بكم متابعينا المشاهدين الكرام، سعد بلقياكم في هذا الخبر الجديد على قناتكم مغرب شكل، وهذا عنوانه: المغرب يصفع فرنسا وادعاءاتها ومحاولة تدخلها في السجون المغربية والقضاء المغربي. قبل ما نبداو في تفاصيل، ما تنساش دير جيم واشتراك في القناة باش تكون انت الاول اللي كيتوصل بالاخبار المغربية دائما. الى التفاصيل. نفت إدارة السجن المحلي طفلت 2 اليوم الخميس الادعاءات التي نشرتها منظمة مراسلون بلا حدود الفرنسية على موقعها الإلكتروني بخصوص مزاعم والد السجين عين راء المعتقل بهذه المؤسسة على خلفية قضية للحق العام. وذكر بلاغ للمندوبية العامة لإدارة السجون وإعادة الإدماج أنه على الرغم من إصدار إدارة السجن المحلي طفلت 2 بتاريخ 13 من يونيو الجاري لبيان توضيحي بخصوص مزاعم والد السجين عين راء المعتقل بهذه المؤسسة على خلفية قضية حق عام، أبت منظمة مراسلون بلا حدود الفرنسية إلا أن تحشر أنفها من جديد في ملف هذا السجين من خلال إعادة نشر نفس الادعاءات على موقعها الإلكتروني دون الأخذ بعين الاعتبار التوضيحات المنشورة من طرف إدارة المؤسسة السجنية.